الخبر مشاهدي LBC اي، بحييكم وين ما كنتوا عم بتتابعونا، واهلا وسهلا فيكم بسحب جديد من يومية يلي بيحمل رقم 1359 ليوم الاثنين 21 اب 2023. مثل العادة La Libanaise des Jeux بتقدم لكم سحباتها الثلاثة، يومية 3، يومية 4، ويومية 5. كل يلي عليكم تعملوه انكم تقطعوا شبكات من مراكزنا او عبر ال application. رح ننتقل مباشرة إلى المكنة وبنبدأ سوا بأول لعبة معنا لليوم، يومية 3. هاللعبة يلي بتتألف من 3 طابات، 3 أرقام رابحة، جوائزها بتبلش من 35,000 ليرة وبتوصل لل1,200,000 ليرة. بدي أقول أكيد بالتوفيق لكل الأشخاص يلي قاطعين شبكات يومية لليوم. الطابة الأولى بيومية 4، بيومية 3 sorry، بتحمل رقم 6. الطابة الثانية 5. أما الطابة الأخيرة بيومية 3 تحمل رقم 8، 658. هيدا هو الرقم الرابح بيومية 3. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا، المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 400 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. رح ننتقل سوا إلى اللعبة الثانية معنا لليوم، يومية 4. بيومية 4 بيكون عنا 4 طابات، 4 أرقام رابحة، جوائزها بتبلش من 75,000 ليرة وبتوصل ل 12 مليون ليرة. الطابات عم ينخلطوا قدامكم مباشرة على الهواء، تأكدوا كتير منيح من رقم السحب يلي هو 1359. الطابة الأولى بتحمل رقم 3. وراها 6. الطابة الثالثة بتحمل رقم كمان 3، أما الطابة الرابعة والأخيرة بيومية 4 بتحمل رقم 6. 36 36، هيدا هو الرقم الرابح بيومية 4. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا، المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 4000 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. رح ننتقل هلا إلى اللعبة الأخيرة معنا لليوم، يومية 5. بهيدا اللعبة عنا 5 طابات، 5 أرقام رابحة، جوائزها بتبلش من 175,000 ليرة وبتوصل لل 120 مليون ليرة يلي هي أكبر جائزة. أول طابة بيومية 5 بتحمل رقم 2. الطابة الثانية 3. وراها 7. 2 3 7. الطابة الرابعة 2. أما الطابة الخامسة والأخيرة بيومية 5 بتحمل رقم 9. 23,729، هيدا هو الرقم الرابح بيومية 5. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا، المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 40,000 مرة، بينما إذا لعبتوه حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. مشاهدينا، هول هن كانوا سحوباتنا الثلاثة، يومية 3، يومية 4، ويومية 5. تأكدوا كتير منيح من الشبكات اللي بين إيديكم، وهلأ رح ننتقل إلى التابلو لحتى أرجع أكد لكم بالطابات عن جديد. إلى التابلو. بسحب يومية 1359 ليوم الاثنين 21 آب 2023، سحب يومية 3 الطابات هن 6 5 8، سحب يومية 4 3 6 3 6، وسحب يومية 5 2 3 7 2 و9. ألف مبروك لكل الرابحين، إذا كان عنا رابحين اليوم. لكل يلي ما توفقوا معنا بنقول لكم بسيطة، رجعوا جربوا حظكم نهار الخميس مثل هيدا الوقت. من هلا لوقتها ما تنسوا أبدا تكتروا شبكاتكم من جميع بيع نقاط Libanaise des Jeux أو عبر ال application LLDJ أو عبر ال website www.lldj.com. أنا بودعكم، bye bye.